présenter comme l'atelier, d'accord. Donc il s'agit d'une application donc اللي سميتها أنا TDM Contact. Donc l'application elle permet elle va permettre de gérer les contacts ديالك بما أن تقدر تاجوتي واحد الكونتاكت تقدر تموديفيه تقدر تسوبريميه إلى آخره. Donc بالنسبة لي زيتاب à suivre ولا les activités اللي خصكم تكريو هما هادو. دونك عندي هنايا اون انترفاس داكوي اللي فيها اللوغين والباسورد. دونك بما ان لاكتيفيتي برينسيبال اللي غادي تلونسا ديال لابليكاسيون هي هادي. دونك واحد لاكتيفيتي فيها اللوغين وفيها الباسورد. فهمنا؟ دونك ها هي الانترفاس. دونك هي هادي. دونك هي هادي. دونك هنا عندي واحد ليماج فيو فيها هاد ليماج هادي. دونك اليوزر غادي يدخل اللوغين والباسورد. داكور. دونك انا عطيتكم هنايا اليوزر والباسورد. دونك اليوزر يكون هو TDM ولا TDM 2 والباسورد هو 1 2 3. فهمنا؟ دونك إلا عمل كونيكسيون وكان اليوزر والباس صحيح نورمالمون غادي يديه المنيو. داكور. دونك إلا كان غلط غادي يطلع له واحد الميساج هنا. هذا ما خصوش يبقى يبان. هنا غير واحد التكست فيو فيه هنايا في التكست ديالو مكتوب هنايا ميساج. دونك بما ان الا تكونيكتا كوريكتومون غادي يديه المنيو ياك. الا ما تكونيكتاش كوريكتومون غادي يقول لي فيي ريسيزير لي زانفورماسيون ديالك اللي هما اللوغين والباسورد راهم غالطين. دونك ها لاكتيفيتي الاولى صافي. لاكتيفيتي الاولى شنو فيها واحد ليماج فيو فيها 1 2 3 ديال لي تكست فيو. داكور. فيها 2 ديال لي زيديت تكست وفيها واحد البوطون. داكور. دونك قلنا الا تكونيكتا صحيح دونك غادي تديه قبل ما يمشي للمنيو غادي دير واحد الفونيتر دونك مسميه سبلاش سكرين. دونك بحال الا غادي يعطيه غادي يقول له بما ان لابليكاسيون ديالك عاد غادي تشارجا. شفتو؟ دونك غادي تبان هادي دورون واحد المده اللي نشوفو حنا نكادونسيها في 2 ثواني ولا 3. دونك بحال الا بغيت تقول داك لا ميثود سيت تايم اوت عقلتو عليها ديال جافا سكريبت بما ان غادي تسنى واحد الشويه عاد تديك المنيو. واش فهمتو؟ دونك لاكتيفيتي الثانيه هي هادي ديال سبلاش سكرين. دونك بحال الا غادي تلودا زعما لابليكاسيون ديالك. دونك اون فوا دوز 2 ثواني ولا 3 حنا غادي نشوفو كيفاش غادي نعدلوها باسكو نابيل لي تريد. إن في جافا عندي لا نوسيون ديال لي بروسيس. داكور. دونك هاديك سيت اون طاج اللي خصها تيكزيكوتا من بعد واحد المده زمنيه. دونك كنعملها في واحد التريد. غادي نشوفو كيفاش غير كنديكلاريو واحد لو تريد. بريف سي ليكيفالون الا بغيت تقول في جافا سكريبت لداك لا فونكسيون اللي كتعرفوا ديال سيت تايم اوت بما ان تسنى شي شويه عاد اكزيكوتا واحد التريتمون. بما ان في هاد الفونيتر تسنى واحد الشويه تبقى هادي كتبان واحد المده ديال ثانيه ولا 2 ثواني عاد تديني لاكتيفيتي ديال المنيو هو هذا. دونك المنيو هو هذا. دونك انا عندي 2 لي زوبسيون. عندي اما ناجوتي كونتاكت. داكور. دونك الا كليكيت هنايا على اجوتي غادي تديني لهاد لاكتيفيتي ديال اد كونتاكت هي هادي. هي دونك باش ندخل الكونتاكت غادي ندخل السميه ديالي وندخل نمرة التليفون. داكور. ونعمل اد كونتاكت. شوف غير هنا دابا لي تريتمون غادي نعملوهم في واحد الاراي ليست. داكور. بما ان بحيث غادي نبغي ناجوتي واحد الكونتاكت غادي ناجوتيه في واحد الاراي ليست في واحد الكوليكسيون. فهمنا؟
ولكن الدفو ديال هاد الارراي ليست هو انه الا شديت لابليكاسيون وليت لونسيتها من جديد ياك هادوك لي كونتاكت اللي سجلت ما غاديش يبقى عاقل عليهم، بمعنى عندي ان بروبليم دو بيرسيستونس ديال لي دوني، بمعنى لي دوني ديالي ما غاديش يبقاو بيرسيستونت، بمعنى ما غاديش يبقاو مسجلين. واش فهمنا؟ دونك باش نسجلهم عندي جوج د الحلول، اما نسجلهم في الميموار ديال التليفون اون يوتيليزون اون باز دوني اس كيو ال لايت كيما غادي نشوفو من بعد، داكور، او لا نقدر نسيفيهم في واحد الباز دوني اكسترن في ان سيرفور مع برا. واش مفهوم؟ دونك عندي دو بوسيبيليتي الا بغيت نكاردي لي دوني ديالي. دونك حنايا في هاد التي بي هذا غادي نحاولو نشوفو لي تريتمون غادي نديرهم غير في واحد الارراي ليست. دونك نتعلمو بعدا كيفاش نمانيبيوليو الارراي ليست، فهمنا؟ وعاد من بعد الحصه الجايه ان شاء الله غادي نشوفو لا دوزيام فيرسيون ديال هاد لابليكاسيون هادي. دونك لا دوزيام فيرسيون هي انني نسجل في اون باز دوني ديال التليفون في الميموار ديال التليفون، فهمنا؟ دونك الا عملت اد كونتاكت، هاد الكونتاكت اللي سجلت غادي يتسجل في الارراي ليست، ولكن الا شديت لابليكاسيون وليت لونسيتها من جديد ما غاديش يبقى داك الانفورماسيون اللي سجلت ما غاديش تبقى صافي. دونك قلنا اكوي ياك، اكوي كتديك السبلاش سكرين ياك، ها جوج سبلاش سكرين كتديك المنيو ياك، المنيو عندك الحق تمشي لاد كونتاكت، داكور، اولا تشوف لا ليست ديال لي كونتاكت. هانتوما شوفوا معايا منيو، دونك المنيو عندي فيها دو زوبسيون. دونك سوا الا بغيت تقول ناجوتي واحد الكونتاكت، دونك الا كليكيت هنا غادي تفتح لي هاد الانترفاس ولا هاد لاكتيفيتي ديال اد كونتاكت، داكور. وإلا كليكيت على ليست هادي، كليكيت على ليست غادي تديني لهاد لا ليست ديال لي كونتاكت. نورمالمون كاع لي كونتاكت اللي دخلت بيان سور غادي يكونوا مشارجين في واحد الريسايكلر فيو، داكور. هاي ليست دي كونتاكت غادي تكون في واحد الريسايكلر فيو. حتى دابا داك الريسايكلر فيو خاوي، سي نورمال ما تيافيشي حتى شي حاجه صافي. دونك بحيث نكليكي على واحد لو كونتاكت هنايا في الريسايكلر فيو نحاولوا نعمروها باش تبان لنا مزيان. دونك الريسايكلر فيو شنو كيحتاج الريسايكلر فيو؟ شنو قلنا كيحتاج الريسايكلر فيو؟ دونك شكون يقول لي شنو كيحتاج الريسايكلر فيو؟ كيحتاج الادابتر واقيلا. دونك كيحتاج واحد الادابتر مزيان. او نيفو د نعم الانترفاس خصك واحد الفورم ديال كون لين في فوالا و الموديل فوالا صافي كتكري واحد الليست من داك الموديل وكتسردها للادابتر وكيدير شغل. فوالا داكور. دونك هنايا بالنسبه كما قال لنا محمد، دونك غادي نحتاج اول حاجه لا كلاس، دونك الموديل اللي هو الكونتاكت. دونك انا الكونتاكت عندي فيه لو نو التليفون ولا فوتو مثلا صافي. دونك غادي نحتاج واحد لا ليني كي فا ريبريزونتي واحد السطر في الريسايكلر فيو. دونك هنا لا ليني انا درتها عباره على واحد الكونسترينت لايات فيها واحد ليماج فيو فيها واحد تكست فيو، داكور. دونك شاك اليمون عطيه واحد الاي دي هنايا، وكنحتاج بيان سور واحد الادابتر. دونك سميتو هنا كونتاكت ادابتر هنايا، تفهمنا؟ داكور. وبيان سور غادي نحتاج واحد لا ليست اللي خصني نعطيها لهاد الادابتر، لان هاد الادابتر كما كتلاحظ هنايا الكونتاكت ادابتر، داكور. دونك كياخد كوم بارامتر واحد الاري ليست ديال لي كونتاكت صافي. دونك غادي نجي لهنايا هنا او نيفو ديال ليست باش تبان لي ليست دي كونتاكت. غير هي دابا الاري ليست ما غاديش نعمرها دابا في هاد لا ميثود هادي، غادي نعمرها بداك اجوتي. حنا غادي نشوفو دابا لي ميثود اللي غادي نعملو، غادي نعمل زعما غادي نعمرها او نيفو ديال الانترفاس اد كونتاكت صافي.
يلا هنا غير باش نعملو التيست. غير باش نعملو التيست دابا هذيك الاري ليست غادي نعمرها بيدي انا دابا. يلا دونك غادي نريكوبيري داك الريسايكلر فيو. بعدا خصني اللي هي داك الريسايكلر فيو اللي عندي في الانترفاس هنايا، هذا خصو يتليا مع هذيك لا لين. دونك قلنا نعطيه واحد الاي دي وكنليوه او نيفو ديال لا بروبريتي اللي هي ليست ايتم. دونك في ليست ايتم هنايا غادي نجي نقول له شاك لين راه غادي تكون عباره على هاد ليني كونتاكت، هي هادي صافي. دونك اللي فيها واحد التصويره وفيها واحد تكست فيو. مزيان. دونك غادي نجي لهنا غادي نديكلاري داك الريسايكلر فيو هنايا. دونك ار في كيساوي دونك انا غادي نديكلاريه. من بعد غادي نديكلاري داك الادابتر اللي هو كونتاكت ادابتر سي ا. داكور. غادي نديكلاري واحد الاراي ليست ديال لي كونتاكت. نسميوها array list contact مثلا. دونك هنا غادي نجي ريكوبيري داك الريسايكلر فيو. دونك ار في كيساوي دونك لا ميثود هي find view by id ديال ار بوان اي تي بوان ار في. من بعد غادي نجي لهنا وغادي نانستونسي داك الادابتر. من بعد ما انستونسي غادي نانستونسي بعدا هاد الارray list. دونك ال سي تساوي نيو array list ديال لي كونتاكت. داكور. غادي نحاول اجوتي فيها دوك لي زوبجي ديالي كونتاكت. نبداو بالكونتاكت الاول. دونك كونتاكت سي واحد كيساوي نيو كونتاكت. دونك انا هنايا عطيتو غير جوج ديال لي زاتريبي. هانت شوفوا معايا مزيان. في الكونستركتور كنعطيه غير لو نون التليفون. داكور. بما لا فوتو نقدر ندوزها بسيت فوتو. دونك غادي نجي لهنا ونسميه تي دي ام 201 فيرغول 06 واحد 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 مازال بوان فيرغول. دونك باش نافيشيلو التالي ايماج. دونك سي واحد بوان سيت فوتو. دونك خصني نعطيه دراوابل ياك باش كنريكوبيري دراوابل. دونك جيت دراوابل ديالاش ديال ار بوان شنو بوان دراوابل. دونك كاملين غادي نعطيهم ايكون وحده هي هاد ليكون كاملين يكون عندهم نفس ليماج. دونك هذا هو لوبجي الاول انستونسيتو لحقاش الكونستركتور ديكلاريت انا فيه غير جوج ديال لي زاتريبي ولا فوتو دوزتها بالسيت. ان الا ما عملتش هادي لا فوتو ما غاديش تكون عندها قيمه، غادي تكون عندها قيمه نول. داكور. علاش؟ لخاطر الكونستركتور كان بامكاني نديكلاري كونستركتور 3 ديال لي بارامتر صافي. دونك انا كنت ديكلاريت كونستركتور غير جوج. دونك هنايا او نيفو ديال لا فوتو دوزتها بالسيت. دونك هذا الكونتاكت الاول. نزيدو عاوتاني الكونتاكت الزاوج ها هو سي جوج. هنا تي دي ام 202 تليفون مثلا هو مثلا سي جوج سيت فوتو. بقى لي الكونتاكت الثالث هو نسميوه سي 3 تي دي ام 203 دونك 06 مثلا
دونك هنا سي 3 سي 2 سي 1. دونك هنا عندي 3 ديال لي زوبجي صافي. دونك غير هاد العمليه هادي ما غاديش نديرها هاك. دونك هاد لي زوبجي هادو غادي يبقاو يتكرياو فوقاش حيت نكليكي على اد كونتاكت، بما ان لي تريتمون ديالي كاملين غادي يبقاو يداروا على هاد الاراي، على هاد الاراي ليست هادي صافي. دونك هاني ديكلاريت 3 ديال لي زوبجي. غادي نجي لهنا داك الاراي اللي سميتها ال سي. دونك بوان شنو اد هي باش تاجوتي في واحد الاراي ليست. دونك غادي ناجوتي فيها سي 1 بحال الا بغيت تدخل. هذه هي ليكيفالون ديال انسيرت انتو في الاراي ليست. عاوتاني ال سي بوان اد ونعطيوها سي 2. عاوتاني ال سي بوان اد ونعطيوها سي 3 بوان فيرغول. ونعاود هادو ندوبليكيهم باش يبان لي الريسايكلر فيو كبير شويه صح. هو شحال فيه 3 3 3 9 بركات صافي. دونك دابا هذاك الاراي اللي استعمرته هي اللي غادي ندوزها هنايا في الادابتر بحيث نبغي انستونسيه. دونك السي ا لان الفوق غير ديكلاريتو، لان كونتاكت ادابتر كيساوي نيو كونتاكت ادابتر ونعطيو هنا داك الا ال سي صافي. مزيان. شنو بقى لي دابا؟ بقى لي داك الريسايكلر فيو نابليكي عليه هاد الادابتر. دونك ار في دونك ار في بوان سيت ادابتر. دونك هو سميتو هنا السي ا. شنو بقى لي؟ بقى لي نديكلاري واحد لو جيستيونير بلاسمون. دونك ار في بوان سيت لاياوت مانجر ونعطيو واحد نيو لينيار لاياوت مانجر. وفي الكونتكست نعطيو ذيس ولا الكونتكست ديال لابليكاسيون هو ذيس ديال الفونيتر هذا، ولا تعطيو الكونتكست لابليكاسيون صافي. دونك هانت دابا شوف معايا ليست دي كونتاكت. هما لي كونتاكت اللي عندي داكور. دابا الا كليكيت على واحد الكونتاكت هنايا فهمنا، الا كليكيت عليه غادي تديني الميزاجور. قالك لو كليك سور ان كونتاكت بيرمي دو لونسي لاكتيفيتي ميزاجور داكور. دونك عندي هاد الكونتاكت الا كليكيت فيه مثلا هنايا غادي يديني لهاد لا فونيتر هادي هي ابديت كونتاكت نقدر نموديفيه. هانت دونك غادي يجيب لي لي زانفورماسيون هنايا لو نون نيميرو التليفون. دونك انا درت نقدر نموديفي غير نمرة التليفون. دونك هو الكونتاكت لو نون الا بغيت مثلا نبدلو غادي نمسحو نولي نعاود نكريه في لي تريتمون. هادشي اللي عملت انا. وعندي الحق اما ندوز له ابيل عاوتاني ياك اولا نصيفط له اس ام اس داكور. دونك هادي هي لا فونيتر ديال الميزاجور. شنو فيها؟ فيها موديفي وفيها سوبريمي وفيها كول وفيها اس ام اس. دونك هنايا الكول والاس ام اس دونك هادو تا هما سو سون دي زينتنت ولكن دي زينتنت اكسبليسيت صافي. دونك غادي نعطيكم الكود ديالهم كيفاش كنكريوهم. مثلا الا بغيت نكري واحد الانتنت اللي غادي دوز لي ابيل دونك كان انستونسيها بحال الا كان انستونسي انتنت اكسبليسيت عاديه. غير هنايا شنو كتعطي هنا انتنت اكسيون دايل الا بغيتي دوز ابيل تفصح هذيك بحال هنا. شوف هذيك انا درتها هنايا عملتها هنا الا شفتو في اكاي. انا بحيث كنكليكي هنا بحال الا كندوز ابل شفتو ولا ما شفتو. دونك انا راه فتح لي هاد الانتنت هادي
دونك هادي سيت اون فونيتر اللي ماشي انا كريت، هادي ديال السيستم باش نقدر مثلا نكليكي هنا دوز لابيل واش تفهمنا. دونك الا جيت نشوف هذاك البوطون في اكي شنو عملت فيه هنايا، هانت شنو كريت واحد الانتنت اللي سميتها كول، داكور، انستونسيتها في البارامتر الاول عطيت الانتنت بوين اكسيون دايل، ولو دوزيام بارامتر كتعطي يو ار اي بوين بارس وكدوز نمرة التليفون في اون شين دو كاركتير من بعد تيل دو بوين صافي. عاوتاني باش كتلونسيها بحال الا كتلونسي اكت انتنت اكسبليسيت. دونك بقيت بالكونتكست بوين ستارت اكتيفيتي وكتعطي السميه ديال الاكتيفيتي. تفهمنا. دونك بالنسبه للاس ام اس لا ميم شوز، غير هنايا intent.action dial، هنا intent.action send to لو دوزيام بارامتر كتعطي النمرة ديال التليفون. هانت شوف دابا الا جيت هادي هي اللي غادي نعوض تماك، هانت سميها كيما بغيت. هنايا خليت السمية ديالها كول ولكني انستونسيتها بهاد اكسيون سنت. شوف معايا مزيان شفتو دابا عطاني نصيفط ميساج ماشي بحال قبيله عطاني ندوز ابل، دابا عطاني نكتب الميساج لهاد النمرة هادي، يعني النمرة عطيتو هي هادي صافي. دونك هادو هما لي زينتنت اكسبليسيت اللي كنا شفنا في الكور قبل. دونك حاجة أخرى اللي باقية لنا هي هاد سبلاش سكرين. دابا لي زانترفاس عرفتو كيفاش غادي تعدل لهم دابا. دونك لا تكنيك هي الكونسترينت لايت، وشاك اليمون نزلتيه عطيه، الا كنت غادي تحتاج تريطيه عطيه واحد الاي دي باش تقدر تبروغراميه من بعد. بقى لنا نشوفو غير كيفاش نكري واحد تريد اللي غادي ناسوسي له واحد لاطاش، داكور، اللي غادي نقول له بحيث دوز واحد المدة زمنية عاد اكزيكوتيه. وانتبهوا معايا مزيان دابا. دونك هذاك التريد غادي يكون او نيفو ديال من ديال هاد السبلاش سكرين، بمعنى غادي تبان دابا السبلاش سكرين ياك، غادي تبان وبحيث دوز واحد المدة تديني لهاد المنيو. فهمنا. دونك غادي نمشي لهنا، داكور. دونك غادي نكري واحد لو ثريد، واحد لوبجي من لا كلاس ثريد. ها هي، شوف معايا مزيان، ها هي راني في سبلاش سكرين. دونك هانت ثريد، دونك كاين في الباكيج جافا بوين لانغ. دونك نسميه اللي بغينا، نسميه 11 واحد. شنو كيساوي؟ غادي نانستونسيه بنيو، داكور، ثريد. دونك هنايا شنو غادي يعمل، داكور، شنو غادي يعمل؟ غادي نديرو هنايا بوين فيرغول. دونك هنايا غادي تجي تقول له شنو غادي يعمل. دونك شنو غادي يعمل؟ غادي ديكلاري له، توفررايدي له واحد لا ميثود. لان ثريد كاينه لا كلاس ميغ اللي كاينه في جافا، عندها واحد لا ميثود مسميه ران. دونك هذيك راني الا بغيت تدخل هي اللي كتعمل فيها لو تريتمون ديالك. دونك غادي تجي لهنا حتى هنا غادي تعمل جينيريت. دابا ما غاديش تختار كونستركتور ولا غادي تختار اوفررايد دي ميثود. جو في ريديفينير هاد لا ميثود ديال الران هي هادي، داكور. دونك انا ما غاديش نعيط، بما انا غادي نكتب لو تريتمون ديالي صافي. غادي نحيدها غير ابل ديال الران ديال لا ميثود ديال لا كلاس مير. وغادي نجي لهنا غادي نقول له لو تريتمون ديالي. دونك صافي. دونك بحيث كتكري واحد التريد جديد او نيفو د لا ميثود ران كتقول له شنو يعمل ولا شنو غادي يعمل. استنى شويه. دونك استنى شويه هي سليب. دونك الا بغيت تقول هذا هو ليكيفالون ديال
set time out صافي سليب بالميلي سكوند. دونك غادي نعطيه مثلا نقولوا له استنى واحد 4 ثواني 4000 ميلي سكوند. شوف غير هنا هاد لا ميثود سليب elle est susceptible de lever une exception. دونك داكشي علاش الا جيت لهنا داكور بوانتيت فيها غادي يقول لي خصك تارونديها خصك تعملها ما بين تراي وكاتش. ها هي surround with try وكاتش صافي. ها هي غادي تسنى شويه غير خصها تجي في وسط واحد تراي وكاتش وصافي. ها هي سليب. من بعد شنو غادي يعمل؟ غادي يديني لاكتيفيتي قلنا ديال المنيو. قلنا باش نمشي لواحد لاكتيفيتي جو في كريي واحد الانتنت صافي. انتنت نسميوها انتنت منيو. شنو كتساوي؟ نيو انتنت. دونك شنو كنعطيو هنايا؟ كنعطيو الكونتكست ياك في الانتنت. دونك get application context فيرغول و لو دوزيام بارامتر فين غادي تمشي ياك؟ ها هو فيرغول. غادي نمشيو قلنا المنيو بوان شنو؟ بوان كلاس داكور. دونك وعاد دابا باش نديماري الانتنت كنجي لهنا get application context بوان شنو؟ بوان start activity مثلا سميناها ان منيو داكور. دابا الا بغيت نصيفط معاها شي بارامتر شنو كنديرو؟ الا بغينا نصيفطو شي بارامتر لينا ضروري هنا غادي نحتاج نصيفط بارامتر. لا هنا ما غاديش نحتاج نصيفط بارامتر. فين غادي نحتاج نصيفط بارامتر؟ داك ليست بحيث نكليكي هنا ياك بحيث نكليكي هنا عاد غادي نمشي لونسي لاكتيفيتي ميزاجور ونصيفط لها هادوك لو نون والنمرة التليفون صافي. دابا ما غاديش نحتاج نصيفط بارامتر بمعنى تسنيت واحد 4 ثواني ياك ديكلاريت واحد الانتنت تفهمنا وديماريتها هنا بحيث كتسالي لو تريتمون ديالك كنعملو واحد الفينيش بمعنى لاطاش راها سالت. دابا هاد لاطاش يلاه ديكلاريتها شنو غادي تعمل؟ داكور. دونك باش نيكزيكوتيها انتبه معايا مزيان باش تيكزيكوتيها هنايا كتجي كتقول له السميه ديالها كي سميتيها انت طاش واحد صافي بوان ستارت ديماري لي هاد لاطاش. دونك انا قلت لك شنو غادي دير شنو غادي تعمل. ها هو التريد ولا. دونك انا عطيتو يستنى واحد شويه داكور ويديماري هاد الانتنت. ولكن باش تاكزيكوتا هادي مور ما ديكلاري هنايا صافي مور ما ديكلاريتو هنايا فين كيديكلارا مور ما ديكلاريتو عيطلو و اكزيكوتيت لا ميثود ستارت. دابا نشوفو شنو غادي يوقع. ها انت دونك غادي هادشي راني كتبتو فين في سبلاش سكرين. قلنا غادي تستنى واحد 4000 ميلي سكوند 4 ثواني وغادي تديري لهاد المنيو. يلا شوف هانتوما هي تشارجات 1 2 3 المهم بلوز او موان شتو. دونك هنايا هانت نعاود غادي نجي نيكزيكوتي سبلاش سكرين. هي هادي قلنا سبلاش سكرين غادي يبان. ها هي الاونكرييت غادي يشارجي هاد لاكتيفيتي ولكن غادي يستنى شويه ياك غادي يستنى واحد 4 ديال الثواني. ها هي تاكزيكوتا تستنات شويه وعاد دابا داتني العين لهاد الانترفاس ديال المنيو داكور. دونك هادشي اللي غادي هادشي اللي جديد اللي ما شفناش اوترومون راه كلشي شفناه. دابا غادي تبقى لنا فاين في لي تريتمون. إلا قلنا دابا كاع لي تريتمون كاملين غادي نديرهم اباز ديال داك الاراي ليست. دونك غادي نجي لهنا وغادي نكريي هذيك لا كلاس ديال التريتمون كما كنا كنعملو في البي اش بي. حتى هنايا لي تريتمون غادي نيزوليهم في واحد لا كلاس بوحديتها نسميوها مثلا تريتمون
كونتاكت صافي. دابا هاد لي تريتمون كاملين غادي يدارو على الراي ليست ياك، بمعنى هاد لا كلاس هادي غادي يكون عندها اتريبي واحد. دونك هنايا déclaration de l'attribut array list ديالاش كونتاكت. ها هو غادي نجي لهنا نديكلاري. دونك private array list ديالاش ديال لي كونتاكت، نسميوه مثلا كونتاكت باس، كونتاكت اس. يلا هنا غادي نجينيري لو كونستركتور. صافي. لأن خصني نخدم بأراي ليست وحده باش تفهمنا. بما انا دابا باش غادي نانستونسي واحد لوبجي من هاد لا كلاس تريتمون، غادي يجيب معاه الراي ليست وحده هي اللي غادي نعمل عليها كاع لي تريتمون، اجوتي فيها، نموديفي منها، نسوبريمي منها الى اخره. دونك غادي نجي لهنا بنفس الطريقه. دونك انسيرت ولا جينيريت، غادي نجينيري الكونستركتور ديالي. غير هنا انا ما غاديش نعطيه الراي ليست، انا غادي نعمرها. بمعنى كونستركتور غادي نخدم كونستركتور بار ديفو ياك، وهو غادي انستونسي معاه واحد الارراي ليست ديال لي كونتاكت. بمعنى شنو غادي نجي لهنا غادي نقول له هذيك هاد الارراي ليست اللي ديكلاريت هادي ياك. دونك ذيس بوان array list ولا كونتاكت تساوي نيو array list ديالاش فهمنا واش مفهوم. لحقاش انا ما غاديش نعطيه الارراي ليست، هذيك الارراي ليست في الاول غادي تكون خاويه، انا خصني نعمرها ونبدا نخدم بها. واش مفهوم. بمعنى دابا باش غادي نانستونسي واحد لوبجي من هاد لا كلاس، هو اوتوماتيكمون غادي انستونسي معاه الارراي ليست. بحيث غادي نعمل نيو تريتمون كونتاكت. شنو غادي يبقى؟ غادي يعيط للكونستركتور. الكونستركتور شنو عمل هنايا؟ شد هاد الارراي ليست اللي ديكلاريت وانستونسيها. هنا راه ما كايناش، هنا راه غير مديكلاريه. هنا فوقاش كتانستونسي حتى كتجبر شنو نيو، عاد كيكري لها واحد ليسباس في الميموار. صافي. زيد شنو اخر دابا غادي يبقى لي كيفاش ناجوتي. دونك ميثود اد كونتاكت. يلا دونك بابليك void نسميوها اد كونتاكت. دونك انا باش ناجوتي واحد الكونتاكت شنو خصني نعطيه؟ اوبجي كامل ياك. بما ان هاد لا ميثود شنو غادي تاخذ في البارامتر؟ غادي تاخذ واحد لوبجي، وهذاك لوبجي كي مسمي شنو كونتاكت نسميوه سي. صافي. وهاد السي هو اللي غادي يتاجوتا فاين غادي يتاجوتا هنايا. بمعنى this بوان شنو بوان كونتاكت بوان شنو بوان اد. كنعرفوا هاد لا ميثود ياك اللي كتاجوتي. إنا قلنا دابا لي تريتمون ما غاديش الارراي ليست ما غاديش نعمروها حنايا في الاخر. بمعنى انت اون فوا غادي تسيزي واحد لوبجي هو اللي غادي اجوتيه في الارراي ليست. داكشي علاش عملت هاد لا ميثود اد كونتاكت. وغادي نعطيها شنو دابا؟ هاد لوبجي اللي سميتو سي. صافي. دابا شنو غادي تبقى لي؟ غادي تبقى لي هذيك لا ميثود ديالاش ديال سوبريمي وموديفي. ولكن باش نسوبريمي والموديفي خصني نقلب عليه بعدا هي الاولى. داكور. دونك ميثود سيرش ولا get contact by name. سميها اللي بغيت، انا سميتها get contact by name. شوف هاد get contact by name انا الالغوريثم شنو قلت؟ هانتوما شوف معايا مزيان دابا. بحيث كنقول array list
دونك هادي هي الاري ليست. دابا هاد ليليمون شحال الانديس ديالو؟ 0. هذا الانديس ديالو شحال؟ 1. هذا الانديس ديالو مثلا 2. هذا الانديس ديالو شحال؟ 3. بحال طابلو. واش مفهوم؟ دابا ديما الانديس ديال واحد الاري ليست كيبدا باش بزيرو. فهمنا انا في الالغوريثم شنو قلت غادي تمشي تقلب عليه كاز بكاز. الا جبرتيه رد لي الانديس ديالو، الا ما جبرتيهش رد لي ناقص 1. ناقص 1 ولا ناقص 10 ولا ناقص 100، المهم عدد سالب، لحقاش اول اليمون اول عنصر الانديس ديالو شحال في الاري ليست بحال طابلو، الانديس ديالو هو زيرو. دونك انا في الالغوريثم شنو غادي نجي لهنا؟ غادي نديكلاري دونك بابليك. دونك غادي تروتورني لا ميثود، غادي تروتورني دونك انت. هنا كنديرو لو تيب دو روتور اد كونتاكت ما روتورنات والو. شنو عملنا؟ فويد صافي. دابا سيرش ولا جيت كونتاكت باي نيم غادي ترد لي عدد. هذاك العدد شنو هو؟ اما الا جبراتو غادي تردو لانديس، الا ما جبراتوش غادي ترد ناقص 1. المهم عدد سالب، ناقص 1 ولا ناقص 100 ولا ناقص 1000 اللي بغيتو. صافي. دونك غادي نجي لهنا ماشي زيرو. الا عملتي زيرو ديما غادي ترد لك شنو؟ لو بروميير اليم. الا جبرتيه رد لانديس ديالو، الا ما جبرتيش رد ناقص 1. هذا هو الالغوريثم. صافي. انا غادي نجي لهنا، ها هو انت نسميها get contact by name. دونك انا غادي نعطيك النيم اللي هو عباره على ايش؟ على اون شين دو كاركتير ياك. وانت شنو غادي تعمل؟ انت غادي تجي لهنا وديكلاري واحد الانت ريزولتا غادي تنزلها في ناقص 1 ولا ناقص 10 ولا اللي بغيت. صافي. وهو اللي غادي تريتورنيه في الاخر. دونك ريتورن ار. دابا هاد الار هذا الا جبرتو غادي نردو هو الانديس. دونك الا جبرتو خصني نمشي نفتش عليه فاين في هاد الاري ليست اللي سميتها كونتاكت. صافي. بحال الا غادي تعمل واحد سيليكت all from كذا where indicate where name كيساوي هذا اللي عطيتك في البارامتر. دابا ما كنخدموش ب SQL، كنخدمو في وسط الاري ليست. بمعنى غادي نمشي نقرا الاري ليست كاز بكاز. باش نقراها كاز بكاز غادي ندير واحد لابوكل for int اي كتساوي 0. غادي نبدا من 0 بوان فيرغول اي اصغر من this بوان كونتاكت ب اس بوان شنو size. لان قلنا شوف دابا هاد الاري ليست شحال فيها من اليمون مثلا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 8. دونك هادي شحال فيها من اليمون؟ فيها 10 د لي زيليمون. دونك هذا الانديس ديالو شحال؟ 0. وهذا الانديس ديالو 9. 9 هي 10 ناقص 1. بمعنى اخر اليمون شنو كيكون الانديس ديالو؟ هو لا طاي ناقص 1. دونك داكشي علاش عملت هنا فور اي كتساوي 0. اي صغر مناش من لا طاي ديال الكوليكسيون، اصغر قطعا من لا طاي ديال الكوليكسيون. اولا الا عملت او تساوي شنو غادي نعمل؟ ناقص 1. صافي. بوان فيرغول اي بلس. تفهمنا؟ دابا بور شاك اليمون هنا شنو خصني نقرا؟ خصني نقرا لوبجي اللي كاين تماك. صافي. لان شاك اليمون راه نزلت فيه واحد لوبجي. غادي نكون نزلت فيه واحد لوبجي باش باستعمال لا ميثود اد كونتاكت. صافي. دونك دابا باش نقراه شنو هي لا ميثود باش نقراه؟ نسميو سي انديس كنا شفناها. دونك هي ذيس بوان شنو كونتاكت بوان شنو بوان جيت. صافي. وكتعطينا الانديس. باش تاجوتي شنو لا ميثود قلنا؟ هي السميه د الكوليكسيون بوان اد. صافي. دونك هنا باش نقرا دونك هي السميه د الكوليكسيون بوان جيت وكتعطي هنايا الاي. دابا غادي يقرا لي ليمون اللي كاين في لاكاز 0 لي ليمون اللي كاين في لاكاز 1 ليمون اللي كاين في كاز 2. هو ماشي انا ما غاديش بلوبجي كامل، ما غاديش بداك السي اي كامل. شنو غادي باش بالسميه ديالو خصني نقارنها مع ايش؟ مع هاد النيم. داكور. دونك ها هي دونك سترينغ نسميوها نيم ديال الكونتاكت اللي كاين في لاكاز اي. شنو هو سي اي ياك بوان شنو
بوان جيت نو. فهمنا؟ دابا راني بغيت نريكوبيري واش كاين ولا ما كاينش، كندوز عليهم اليمون باليمون، شاك اليمون قريتو بالجيت كنقرا له السميه ديالو، خصني نقارنها مع هاد النيم هذا، بمعنى الا كانوا متساويين. ما معنى الا كانوا متساويين؟ دونك اف صافي، اف ما نقدرش نعمل النيم، عقلتو دو شين دو كاركتير ما كنقارنوهمش باش تساوي كنقارنوهم باش كنقارنو جوج ديال لي شين دو كاركتير. ايكولز. فوالا دونك بوان ايكوالز. داكور، غادي نقارنها مع هاد السميه ديال هذاك خينا ياك. دونك الا جبرتهم متساويين بمعنى جبرتو. ما معنى جبرتو؟ الار ما خصهاش تبقى ناقص واحد، الار شنو خصها تولي؟ شنو خصها ترجع دابا؟ ار سوا شنو؟ انديس ديالو. فوالا الانديس هو اي. صدو الا جبر جوج عندهم نفس السمية. غادي يجبد لك الاول، غادي يجبد لك هذاك الاول. تقدر انت دير واحد الاخر مثلا، تقول له هذا الكونتاكت ديجا كاين، فهمت؟ بدل له السميه مثلا، تقدر دير هذا لو تيست. مي الا ما درتيش هذاك لو تيست ومشى هو غادي يعمل هذا، غادي يرد لك الاخر، اسمح لي ماشي الاول، غادي يرد لك اخر واحد الاخر، غادي يرد لك الثاني، لحقاش هاد لابوكل غادي يولي يبقى يعاودها حتى بمعنى غادي يزيد الاخر. وإلا ما جبروش ولا تبريكي، تقدر تبريكي. وإلا ما جبروش غادي تبقى هاد الار ناقص واحد صافي. دونك دابا هاد لا ميثود عرفتو شنو كدير دابا؟ الا جبراتو كترد لك الانديس ديالو في الاري ليست، وإلا ما جبراتوش كترد لك ناقص واحد. دابا هاد لا ميثود علاش استعملتها؟ باش هي غادي نموديفي بها وغادي نسوبريمي بها. علاش؟ لحقاش خصني نقلب عليه حتى نجبرو عاد نموديفيه او لا نسوبريميه. دونك غادي نزيد عاوتاني دابا شنو بقات لي؟ ميثود ديالاش؟ ميثود ديال اب ديت. داكور، دونك انا في الابديت هي دينا نعملها بابليك، دونك فويد نسميوها ابديت كونتاكت. داكور، دونك غادي نعطيوه سترينغ نو فيرغول سترينغ يو تليفون. دونك دابا باش نموديفي هاد النمرة التليفون خصني نقلب عليه بعدا. دونك غادي نعيط لهاد لا ميثود هاد اللي كترد لي هذاك الانديس، هاهو هذاك الار. دونك بما انا غادي نعيط، دونك انت اللي بغيت ار ولا اللي بغيت ماشي بالضرورة ار، كيساوي جيت كونتاكت باي نيم، ونعطيها هاد لو نو هاد فري. دونك الا جبراتو، ما معنى جبراتو؟ بمعنى هاد الار راه ديفيرون ديال ناقص واحد، بمعنى اف دولار اف ار دولار، مشيت مع البي اش بي، اف ار ديفيرون من ناقص واحد صافي. غادي تقرا داك لوبجي. دونك باش غادي نقراوه دابا، ها هو كونتاكت غادي تجبرو ديك الساعة، ها هو ار ديفيرون ناقص واحد، كونتاكت نسميوه سي ابديت. اللي باغي نبدل هو شنو؟ ذيس بوان شنو؟ بوان كونتاكت ديالاش؟ ديال ار، لحقاش ار راه ديفيرون ناقص واحد. ار بوان جيت سمحولي، عاد كتعطيو الانديس اللي هو ار صافي. دونك هاني جبرتو دابا، غادي نموديفيه باش نموديفيه له النمرة التليفون بالسيت. دونك بوان سيت تليفون، ونعطيوه هاد النيو تليفون.
دونك هادي ابديت شنو بقات بقات ديليت. دونك الابديت ما فيها والو، الابديت راه كتبدل غير لاتريبيو د لوبجي. ديليت هي اللي غادي تمحي من الارراي ليست. فهمنا؟ دونك بحال ها دابا. دونك ميثود ابديت غادي نزيد هنايا ميثود ديليت فاكت. دونك هنايا بنفس الطريقه غادي نكوبي هاد الكود كامل. فهمنا؟ غادي نجي لهنا نعمل له كونترول في، بدل السميه د لا ميثود. دونك ديليت كونتاكت، وكنعطيه غير السميه غير باش نقلب عليه. الا جبرتو نمحيه صافي. هاني ريكوبيريتو هنا. الا كان ديفيرون من ناقص واحد جبرتو، في هاد الحاله ما غاديش نموديفيه، خصني نمسحو من الكوليكسيون. دابا خصني نعرف لا ميثود اللي كتمسح من الارراي ليست. لا ميثود اللي غادي تمسح من الارراي ليست، دونك بعدا ريكوبيري الارراي ليست ديس بوان شنو كونتاكت بوان شنو ريموف. دونك عقل معايا مزيان، ريموف وكتعطي لانديس هنايا صافي. دونك اد باش تاجوتي، داكور، باش تاجوتي اد باش تقرا واحد ليليمون اللي كاين في واحد لاكاز. شنو هي لا ميثود؟ هي جيت، كتعطي لانديس صافي. وباش تسوبريمي شنو هي لا ميثود؟ هي ريموف. دابا شنو غادي تبقى لي؟ غادي تبقى لي واحد لا ميثود اللي كتريتورني كلشي، لحقاش هادي غادي نحتاجها ضروري. شكون يقول لي فين غادي نحتاج هاد لا ميثود هادي؟ اتس اول. لا غادي يقول لي فين غادي نحتاج هادي. فين غادي نحتاجها؟ غادي نحتاجها باش نافيشي في هاد الليست ديال لي كونتاكت. لان هذاك الادابتر كنعطيه واحد الارراي ليست. هاد الارراي ليست بحيث نعمرها ونموديفي منها ونسوبريمي منها، بحيث غادي نرجع نافيشيها راه خصني نريكوبيريها كامله. بما انا دابا بابليك ما غاديش ترد لي انت ولا ما غادي ترد والو، غادي ترد الكوليكسيون كامله. ديما في جافا بحال السي شارب، بحيث كديكلاري واحد لا ميثود كدير لو تيب دو روتور الا كان، الا ما كانش كتعمل فويد. بحال هاد غوشيرشي هادي كترد لي انت لا بوزيسيون ولا ناقص واحد، عملت انت هنايا. دابا هاد get all contacts غادي ترد لي الارراي ليست كامل، بما ان الروتور ديالها غادي يكون عباره على ايش؟ على array list ديال لي كونتاكت كاملين. هاي نسميوها get all contacts صافي. وفي الريتيرن هنا شنو غادي نعملو؟ دونك ريتيرن الكوليكسيون كامله. دونك this بوان كونتاكت، سميتها انا كونتاكت. هاهي الفوق كي سميتها. وهادو سون دي ميثود ماشي ستاتيك. دابا هادو راه ماشي دي ميثود ستاتيك، بما الا بغيت نعيط لهم خصني نعيط لهم باش بواحد لوبجي. داكشي علاش في وسط شاك ميثود كنعمل ذيس. دونك ذيس هو لوبجي اللي غادي يعيط لهاد لا ميثود هادي. واش تفهمنا؟ دونك هادشي اللي غادي نحتاج دابا في لي تريتمون. هادشي اللي غادي نحتاج. نقدروا نزيدوا واحد لا ميثود اللي نسميوها تشيك يوزر. دونك ميثود ستاتيك، هادي ستاتيك ما خاصهاش بالارراي ليست. هادي غير كتفيريفي واش هذاك اليوزر يقدر يدخل لابليكاسيون ولا ما يقدرش يدخل. دونك ستاتيك نسميوها تشيك. يلا دونك بابليك ستاتيك نديرو كترد حتى هي انت زيرو الا ما جبروش وواحد الا جبرو مثلا. دونك انت نسميوها تشيك يوزر. دابا داك اليوزر باش نفيريفي واش كاين ولا ما كاينش خصني نعطي جوج لي بارامتر ياك، اللي هما string login فاغول string باس. بحال بي اش بي هنا اللي زايد كتزيد لو تيب وكتزيد لو تيب دو روتور هنا. دونك اف الا كان داك اللوغين بمعنى ماشي تساوي لحقاش تا هو شان دو كاركتر
إلا كان لوغين بوان شنو قلنا equals tdm and دونك and بحال السي#. عاوتاني باس بوان شنو بوان equals مثلا 1 2 3 شين دو كاركتير بجوج ماشي بواحد بجوج بهادو ديال جوج صافي. ممكن نديكلاري واحد int r كتساوي 0 دونك هنا إلا جبرو نرد r كتساوي شحال واحد وفي الاخر نعمل واحد الريتيرن ديالاش ديال r بوان فيرغول صافي. وهاني ساليت كاع لي تريتمون ديالي. دونك لي تريتمون كيما كتلاحظوا كيتبازاو على ايش على هاد الارراي ليست فيها كان اجوتي ياك ومنها كنشيرشي بعدا بالسميه. الا جبرتو كنرد الانديس ديالو في الارراي ليست داكور. الا ما جبرتوش كنرد ناقص واحد. ولا بغيت نموديفي كنموديفي لوبجي كنموديفي غير نمرة التليفون ديالو هنا. ولا بغيت نسوبريميه كنسوبريميه بري موف داكور. دونك هاني دابا عندي كاع لي تريتمون عندي كلشي. دابا il suffit شنو هما لي تريتمون غادي تجبرهم في التي بي تاعي انا مديكلاريهم لكم كاملين. تشيك يوزر تا هي ديكلاريتها ستاتيك هنا صافي. دابا غادي يبقى لكم نتوما غير تعيطوا لهاد لي ميثود هاد ونشوفوا كيفاش فوقاش غادي تانستونسي هاد لوبجي هذا. لحقاش لاحظ معايا مزيان دابا لي تريتمون كاملين غادي يداروا على اراي ليست وحده. واش مفهوم؟ بمعنى اوبجي واحد اللي خصو هاد التريتمون هذا كونتاكت خصو يكون اوبجي واحد باش يجيب معاه شنو الراي ليست وحده باش نبقى خدام صافي. دونك فكروا في هاد القضيه هادي. فكروا فين غادي نعيطوا لهاد لوبجي وفوقاش غادي نانستونسيوه وصافي. وبالنسبه لي فونيتر حاولوا تكريو بعدا لي زانترفاس جرافيك. دونك هما لي زانترفاس عندكم دابا غادي تحاول ماشي عندكم غادي تحاولوا في هاد ما تبقى في الحصه غادي تحاولوا تكريو لي زانترفاس دابا كاملين. دابا غادي تحاولوا تابليكيو داكشي اللي تعلمنا صافي وديكلاريو هذاك الادابتر وديكلاريو كلشي وديكلاريو هاد لي تريتمون ونحاولوا نشوفوا كيفاش غادي نعيطوا لهادوك لي ميثود صافي. دونك غادي نخلي لكم الوقت باش تعدلوا هاد الشيء. لا ديمونستراسيون الجايه ان شاء الله غادي نحاولوا نصحوا هاد الشيء كيفاش نعيطوا لهاد لي ميثود. لان هنايا في ليست دابا شوف معايا مزيان هاد ليست دي كونتاكت انا عطيتو اون ليست بار ديفو هنايا اللي فيها 3 ديال لي كونتاكت. انا خصني هادوك لي كونتاكت انا ناجوتيهم في الاول. الا كليكيت على ليست ما خصو يطلع لي والو لحقاش ما اجوتيتهمش. هادو انا اجوتيتهم بيدي او نيفو ديال ليست هانت بديت كنعمرهم هنا وكان اجوتيهم في الكوليكسيون. خصني انا غير نسيزي خصني يعبروا باش بهاد الانترفاس هادي اد كونتاكت هي هادي. دونك خصني فوا نسيزي لو نو نمرة التليفون كليكي على اد كونتاكت خصني نعيط لهاد لا ميثود هادي اللي عندي فين في التريتمون ونعطي هذاك لوبجي كونتاكت وهي تاجوتيه في داك الاراي ليست داكور.